يوم. ها يوم، شلون كانت السفرة مالتنا؟ والله يخبل اليوم، كل يوم اريد اروح اني. انا راح اطلعك كل يوم، راح اطلعك شيء. لا مو كل يوم، بين اسبوع واسبوع. تمام فدوى. شلونك مختار؟ شو اخبارك؟ كنا طالعين سفره اني وام شوية. زين الحمد لله. دلال شلونها مختار؟ الله يخليك. بس لا تدزها مختار. اخذ القد عقلك ولا ايه؟ اخذ زين. هسه انت وياي ولا لا؟ يلا وياك. يلا زين. نعيما سعودي، نعيما. الله عليك نعيما حسوني حبيبي. شنو السالفة؟ ها؟ شكو مختار؟ هاي شنو؟ شكو؟ منو هذا؟ باع صور. هاي صورة منو يوم؟ هاي شنو؟ هاي شنو؟ هاي منو علقه هنا؟ هاي شنو؟ هاي منو مسويها؟ مختار موجودة بكل مكان بالمحل. مختار هنا باوع. هنا حتى هاي يم هاي مالتنا. هاي منو؟ هاي شنو؟ والله ما ادري. يا معود خلنا نفتهم. انطيني دقيقة. يا دقيقة خلنا افهمك افهمك بس افهمك. انا من عندي وحدة. لا بس إيه. هذا حسن هم عندي وحده. خليل؟ ها؟ شنو؟ لك حسن؟ هذا الحاضر واحد طويل. واحد طويل. الله اعلم منو. عندك همينه بالمحل. لك شنو حتى بمحلي خالي. هاي انتم مسويها؟ حتى بمحلي خالي. اوقفوا خلينا نقرا، خلينا نفتهم. انتخبوا مرشحكم عارف آغا. منو هذا؟ خليل. منو هذا عارف آغا؟ انا اعرف انت او المختار، وتعرف المحلات كلها وتعرف الدنيا كلها يا حبيبي. ولا اعرف. يجي. السلام عليكم يا ابني. وعليكم السلام ورحمة الله. نفسه بالصورة؟ مختارنا شلون الصحة؟ منو حضرتك؟ عارف آغا. عارف؟ هذا انت؟ بس شلون على كيفك شوي من شلعت اللزقه. شلون تحط صورك هنا بالمحله؟ انت مين ومنو وعليش؟ لازم نسيتني. ما تعرفني اني؟ منو انت؟ انا بنت تحسين اغا. تحسين اغا؟ اي نعم. اوه اي يابا خي، انت ابن تحسين اغا؟ طبعا. ما شاء الله. ذكرتني؟ ذكرتك ابوك شلونه؟ بابا دخل نحكي ويا العالم، دخل نفتهم هذا منو عليك؟ ذكرتني لو لا؟ والله شلون ابوك؟ اخباره؟ صحته؟ وين هو؟ خير خير. وانت شنو؟ وش جابك هنا لمحلتنا؟ خير. هاي شنو الانتخابات هذه؟ سولف. انا قررت اي ارشح نفسي لمجلس البلدي. شنو؟ طبعا طبعا. شنو؟ والمطلوب منكم اي ترشحوني يعني. ليش؟ لانه حلتكم هاي راح اقلبها باريس. باريس. وكلكم راح اسفركم. يا سفرنا؟ لا اي سفر. هاي انت صدق تحكي؟ طبعا مختارنا. خليل. نعم. راح ادزك لباريس. انا اروح لباريس؟ طبعا. يعني اخذ. وقل لي وين؟ وين؟ سامع بونجور؟ اي هذا اعظم حلاق باوروبا كلها. الله. راح اوديك يمه. مستحيل. طبعا. يا شماتك يا جوردن، يا شماتك يا علي. تدري راح اصعد عليك بالشارع ما شلن شيء. الله شارع شان شنو؟ شان شلشي. حلو هذا الشارع. حلو. هذا مشجر لو لا؟ ما مخطط. حلاق النجوم راح تصير. بعد تريد خليل؟ خليل. هاي شيخانه المن. اللي صحف. حبيبي حبيبي. فوزي. وين فوزيه؟ فوزيه. نعمان. وين؟ راح ادزكم سريلانكا. سريلانكا؟ منبع الشاي. سريلانكا. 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 كان جايك بكل قوة. سريلانكا. حلوة سريلانكا. يقولون حلوة. اي بشاي. يقولون بيها. سريلانكا. هناك بعد الشاي. انا ما اروح. ما اروح. ياهو. انتخبوا. حسن. خلينا نشوف حسن وين حسن. حسن دكتور. حسن مالك مكان غير سويسرا. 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 روح هناك. يعني مو تايلاند؟ الله الله ويدك. مستشفيات. هاي شنو؟ عيادات. هلو. سويسرا. سويسرا الله يرحمه. والله عندنا محل بقاله هنا. البقالة الي انصاف وفلوكي ابني. انصاف. اي حتروح انت. الك 100 هايشه. الله، هايشه. لحظة لحظه. 100 هايشه. 100 هايشه ومين؟ طهياه راح ينزل سكرها. من هولندا. زين ما يصير اني اروح مكانهم؟ متربيات على طهياه عيني. يا طهياه. انا ما اروح، بس وديني هناك. مستحيل. خل اجيبني. راح تصيرين الصف الهولندية وكل لا، خل اقول لك. الله، امي صارت هولنديه. الله، امسترداميه. الله. تعال بابا تعال، خل اسولف وياك. سعديه سعديه سعديه، وين؟ انا قاعده، اني قاعده، وين؟ ما اروح، روح انت. سعديه. وفيه. ايطاليا. هي تلوك، انا تلوك لي، تلوك لي، انا تلوك. وين؟ دلال على دلال هناك. مالك الدابق منو؟ ارجوك لا تتقرب على دلال. تعال خل اسولف وياك، تعال. تفضل هاي مختار. انت ايش تحكي؟ ايش تقول؟ باريسي، سريلانكتي. مختار، انا جاي بكل قوتي. اي بابا، ما طول انت هيد، روح سوي لنا الكهرباء. امشي، تسوي لنا الكهرباء، سوي لنا الدنيا. انت جاي تودي السفر بالعالم. زايد عليك يشمرك بالحله. او وعد. فيها الحلة. وعد مني، برنامجي الانتخابي اول شيء اسويه الكهرباء. الله. هاي البرنامج مالتك الانتخابي بالبداية؟ كذاب. من البداية؟ يا هولنديا. قلت لك كذاب. Avec lui, je suis le français. Je ne parle pas le français très bien. Je parle anglais. Je suis je. روما يم النهر. ما تفيدنا. ما يفيد. ايطاليا. تعال تعال. والله بايقة. تعال تعال. الا طاولة يعني. العب.